خرجتي ولا باقي؟ voilà حدا ال rond-point ديال مينص، اللي حدا مينص. شنو نتسناك حتى نعاود مع السيمو في الطوموبيل؟ قلت لك نعاود مع السيمو في الطوموبيل، واش نتسناك ولا شنو؟ ياك صافي. قال لك؟ قال لك تسنى يا الحكم. الحكم قال لك تسنى السيمو او ماجي خرج من قدام مينص، هو كان في مينص. حنا بسيحه. قلت له 20 فرانك باش نعدل جبدو حتى طلعت عمرت بها l'essence ديك الساعة ما عدلتش. عملتي لك بلاني. كان معايا خالتي كتاكل بزاف 200 درهم عمري ما كنت عمرت لها. l'essence كامل دابا l'essence رخاص مزيان. ولكن خاص هو كيمشي بزاف، هو كيتحرك. كيمشي تحرك. تقدر سير تخمم شي دابا. هذيك عمرت لها 380 درهم مشيت المغرب كاملة ثاني. شحال؟ 380 درهم. حتى حنا على شي عنده صنديرو قال لنا نضرب شي دار 380 درهم 300 درهم وطلع الناس فاز الحاجة افلاس مولاي. المهم شحال ضربه يعني؟ ها؟ شحال ضربه؟ 108. 108 باقا جديد مزيان. هاد الشارع اللي عمره ما عمر عمر يجي مصوت. الراوج عندهم ديك الفقاقه النهار ديال قلت عند اتحاد هي وهي هذوك تما الساندويتش 12 درهم ولا خسرت اتحاد؟ واخا خسرت اتحاد بنادم اللي كيجوز من هنا كيجوز من هنا. شحال هذيك الساندويتش 5 درهم اللي في البيضة بيضة وكاش صح. بعد منهم كيبيعوا 7 دراهم. ما كيربحوش اذا ماشي ربح. اش ما كيربحوش شي ربح. بيضة بدرهم. ايوا بيضة كشريها بدرهم هو وشحال يشريها؟ 80 فرانك. 85 فرانك 80 كاع. ما بين بيضة وكميره نص كميره ب50 نقولوا درهم. المقادير ديال كيلو هذيك المقادير ديال 7 درهم و 3 دراهم هي 3 دراهم في نص كميره ما ربح والو. اش ما ربح هو حتى داير خدمة momentanée ماشي زعما يبقى يخدمها يوميا. كيجيب كرتونة عامرة بها ولكن هو يخدم هذه الخدمة عنده كل 15 يوم. ما كانش كيربح السيمو كاع ما يبقى يجيب هدايا. يعني كلشي كيما هذا المشروع. يعني انا يقول لك كاين اللي كيبيع 7 دراهم. كاين اللي كيبيع 7 دراهم شوية كثر ما ربح.